المعروف ارجعوا لورا، يلا بدنا يعلقونا نحن والعسكر نحن الجيش. نحن خدمة 27 سنة 30 سنة بالجيش، نحن قعدنا تحت الطيران، تحت القصف، الشوب، البرد، صرنا ليالي، اخرة الليل بيكبونا برا، شو ما عاد ما 100000 يعني، بكفي نور وحده. فيني طالب لقمة عيش رفاقنا، في اولاد الشهداء بعد ما فاتوا على المدارس، كل العالم فاتت اولاد الشهداء بعد ما تسجلوا لانه في مصاري.